ما تفوتش مهرجان السباحة في السيتي كلاب من يوم 1 ليوم 11 أكتوبر. مهرجان السباحة في شبين الكوم من 1 ل4 أكتوبر. العبور من 4 ل6 أكتوبر. كفر الشيخ 5 ل7 أكتوبر. بنها من 9 ل11 أكتوبر. ودي أقل شكراً نقولها لكل سباحين سيتي كلاب الأبطال ومدربينهم في الأكاديميات. سيتي كلاب لجيل بكرة.